عسلامة الناس الكل، معكم شهاب الزويري وهذه مامي مايند كالعادة. الفيديو متاع اليوم باش يكون لا بارتي تيوريك متاع الباز دوني اللي لازمك تعرفوا الكل قبل ما تدخل ليكزامان متاع الباك، وباش يكون فما بارتي براتيك وين باش نصلح دوفوار متاع باك. دونك انت توا شنو تعمل؟ تجيب اوراقك، تجيب ستيلواتك، تجيب كاستي قهوه اللي هو تركز معايا مليح. ما قبل هذا الكل تعمل بوز الفيديو، تهبط لوتا، اخبط اللايك المتين كما يقول المصري، ومن بعدها اطلع الفوق باش نبداو على قاعده صحيحه ونكملوا مع بعضنا. دونك باش نحكي الحكايه من اولها. الانسان من قبل كان يستحق يتعامل مع لي دوني، سوفغاردي لي دوني نتاعو، ويحب السوفغارد هذاك يكون دو فاسون بيرمانون. دونك شنو هو الحل بالنسبه ليه؟ كان لازم يستعمل باغ اكزومبل لي بابيي، كانت هذيك اول سوليوشن بالنسبه لي. من بعدها كي طلع البيسي ولاو يستعملوا في لي فيشي، مي لي سوليوشن هذوكم الزوز بيان سور دي سوليوشن ليميتي على الاخر وفيهم بليزيور انكونفينيون. دونك جي سو كون ابل لا باز دو دوني. مي لا باز دو دوني عباره على شنو اصلا؟ حتى بالعربي قاعده البيانات. عباره على شنو؟ عباره على انسامبل دي دوني ستركتوري et relative à un sujet du monde réel. هذه الديفينيسيون نتاع الباز دوني. relative à un sujet du monde réel c'est-à-dire دي دوني تبعين ماغازان، تبعين ايروبور، تبعين بنك اكسيتيرا. دونك هذه الديفينيسيون كيف ما تراو فيها انتم توا قدامكم. La définition d'une BD, c'est un ensemble des données structurées relatives à un sujet du monde réel. Donc les BD انتم شفتوا شويه انواع، اما البي دي او من النوع نتاع البي دي بلوتو اللي انتم تخدموا عليه من اول العام لاخر العام يتسمى البي دي، لا باز دو دوني relationnelle. هو ensemble des données structurées et tout mais basé sur l'utilisation des tables. التابل نتاعك يكون عندك اسم التابل بيان سور، نون دو تابل، يكون عندك لي شامب نتاعك ولا نسميهم لي كولون او بيان لي اتريبيو، وعندنا لي ليني ولا نسميهم زاده لي زونجسترومون. دونك اذا كان عرضت كلمه انجسترومون اعرف راهي ليني، اذا كان عرضت كلمه شامب ولا اتريبيو اعرف راهي كولون. دونك بالطبيعه البي دي نتاعنا عنده بليزيور افونتاج، وهيك علاش موجود. اللي زافونتاج نتاعو لازمك تكون تعرفهم وحافظهم وفاهمهم مليح. نبداو نشوفوا مع بعضنا لي زافونتاج هذوما اللي هما 5. لافونتاج الاولاني اللي هو لا سنتراليزاسيون، وانا قصدت اني نحط تصاور باش تشد اكثر المعلومه في مخك. لا سنتراليزاسيون سي لو في دو فير كوا ان فيت، سي ناخذ انا البي دي نتاعي ونستوكي في ستركتور سنترال ويكون اكسيسيبل ا ديستانس بار تو الموند. مثلا عندي كليون اكس واي زد يحبوا ياكسيديو للبي دي نتاعي، ما نجيش انا ناخذ البي دي ونمشي نصبه في البي سي نتاع اكس والبي سي نتاع واي والبي سي نتاع زد. نو، نصب البي دي نتاعي مره بركه في ستركتور سنترال سيرفر ا ديستانس باغ اكزومبل ويكون اكسيسيبل بارتو لو موند. دونك سي لان دي زافونتاج نتاع البي دي لا سنتراليزاسيون. لافونتاج الثاني سي لانديبوندونس انتر دوني اي بروغرام. اش معناتها؟ يعني ما فماش لي دوني نتاعي ماهمش مربوطين ببروغرام معين باش انا نجم نكسيدي لهم. نعطي كونتر اكزامبل، مثال لو انا عندي فيشي اكسل ما نجم نحل لي دوني اللي مكتوبين في الفيشي اكسل نتاعي كان بمايكروسوفت اكسل او بيان ان لوجيسيال سيميلير اللي يحل لي فيشي اكسل. في لي دوني في الباز دو دوني لي دوني نتاعي سون اكسيسيبل par la plupart des programmes. نجم نexporter les données نتاعي sous forme Excel, sous forme XML, sous forme SQL, etc. ونكسيدي لهم par plusieurs programmes. Donc فما indépendance استقلالية بين les données نتاعي و les programmes. هذه l'un des avantages زاد. L'avantage الثالثة اللي هي l'intégration des liaisons entre les données. Les données نتاعي ماهمش parachutés، les données نتاعي مربوطين ببعضهم grâce à clé primaire, clé étrangère, et on va voir les détails هذوما نتاع clé primaire, clé étrangère. البارتي او l'avantage اللي بعده اللي هو الرولز، c'est-à-dire l'intégrité des données. الباز دو دوني كي تعمل قالوا هات نتفقوا على دي نورم، على دي ريغل اللي نابليكيوهم ويكونوا معناتها دي نورم انترناسيونال متفاهمين عليهم الناس الكل. لي نورم هذوما ولا الانتيغريتي هذه البارتي هذه بالذات باش نرجع لها من بعد شويه بالديتاي باش نشوفوا شنوما هاللي ريغل او بيان لي كونديسيون او بيان لي نورم اللي تحطوا واللي لازم يكونوا فاليدي باش يكون الباز دو دوني نتاعك فاليدي. Donc هذه l'un des avantages زاده. et la dernière c'est la concurrence d'accès. علاش؟ على خاطر البي دي نتاعي باش يكون اكسيسيبل قلنا بارتو الموند، دونك اكيد باش يصير اكسي سيمولتاني، يعني اكسي فرد وقت الاكثر من اوتيليزاتور. عباره اكس حل فيسبوك ويجريك حل فيسبوك في فرد وقت وتصادف الحكايه هذه بيان سور. دونك شنو لازم يكون؟ لازم يكون فما سي لان دي زافونتاج اللي هو ميكانيزم كي جير لا كونكورونس
d'accès هذيك ou bien l'accès simultané زاد يتسمى. دونك هذوما les avantages نتاع البي. دونك توا نتعداو للكونترانت دانتيغريتي اللي هي البارتي اللي حكيت لكم عليه اللي هي الرولز لانتيغريتي دي دوني. لانتيغريتي دي دوني فيها دي كونترانت دانتيغريتي دي كونترانت معناتها دي كونديسيون. دونك لي كونديسيون هذوما كيف ما قلت لكم سون دي نورم عباره على كود دو لا روت. الكود دو لا روت انترناسيونال متفاهمين فيه الناس الكل سوف كو كيلكو ديتاي هكا يفرقوا من بلاد لبلاد. نفس الحكايه زادو هوني الباز دو دوني عنده دي ريغل. لي ريغل هذوما ثلاثه هما ولي كونترانت دانتيغريتي دو فاسون جينيرال سي عرضك السؤال سو سون دي كونديسيون. دونك سو سون دي كونديسيون et des règles qui doivent être toujours respectées afin d'assurer la validité de la base de données. Sinon البي نتاعك ما يكونش valide اذا كان l'un des contraintes هذوما ما يكونوش صحاح ولا ما يكونوش valide ولا ما يكونوش vérifié. دونك انت ينجم يجيك كيستيون شنو ما هما لي كونترانت دانتيغريتي، ينجم يجيب لك حاجه اسمها لانومالي اللي هي لورور، يقول لك شنو هو الكونترانت دانتيغريتي نون ريسبكتي، معناتها شنو هو الكونديسيون او بيان لا ريغل اللي احنا كسرناها في الموضوع نتاعنا. دوكو انت لازمك تطلع شنو هو الفوت بالضبط وتطلع شنو هو لا ريغل نون ريسبكتي او بيان لا كونديسيون نون ريسبكتي. هاتو نشوفوهم على الثلاثه اللي هما اول حاجه كونترانت دانتيغريتي دو دومين، لا دوزيام سي كونترانت دانتيغريتي دو تابل، et la troisième سي كونترانت دانتيغريتي ريفيرونسيال. دونك نبداو بالاولى باش نحكيو عليهم بشويه بشويه وبكاب بكاب نفهموهم واحده واحده مع بعضنا. دونك الكونترانت دانتيغريتي دو دومين بالنسبه لي انا ابليكي على الشون اللي هو قلنا الكولون. دونك هي عباره على كونديسيون باش نابليكيوها على شون. مثلا عندي شون سين، الشين نتاعي لازمها تكون دو لونغور ايغال 8. ناخذ اكزامبل اخر نتاع اتريبيو اخرى ولا كولون اخرى. فيل هي شين كي نو دوا اكسبتي كو تونس بيزيرت اسبيرس، هذه كونديسيون نابليكيوها على الشون نابليكيوها على الكولون. دونك الكونترانت دانتيغريتي دو دومين تقول لك c'est une condition appliquée sur les champs et qui doit être respectée. هاك الكونديسيون هذيك. الآج كي يقول لك راهو entier qui se compose de deux chiffres compris entre 18 et 60 c'est que لازم يكون entre 18 et 60. ما تنجمش تخرج على الريغل هذيك، الآج ما ينجمش يخرج على الكونديسيون هذيك. نشوفوا آخر اكزامبل معنا اللي هو الكونتيتي un entier positif et a comme valeur par défaut 5. Donc Z condition contrainte d'intégrité de domaine appliquée sur la quantité. نتعداو للكونترانت دانتيغريتي اللي بعدها اللي هي كونترانت دانتيغريتي دو تابل. تقول لك chaque table doit avoir une clé primaire. Mais d'abord qu'est-ce que ça veut dire une clé primaire؟ هاتو نشوفوا اكزامبل مع بعضنا على دي كليون par exemple. الكلي بريمير نتاعنا ينجم يكون شون او بيان ان انسامبل دي شون. في الحاله نتاعنا احنا شون واحد بركه حسب ما تشوفوا تو قدامكم اللي هو الشون سين. اخترت الكارت ديدونتيتي ناسيونال باش تكون الكلي بريمير نتاعي. مي الكلي بريمير نتاعي هو شون او بيان ان انسامبل دي شون كي ايدونتيفي دو فاسون اونيك شاك لينيه دو لا تابل. كل لينيه عندي تكون ايدونتيفي دو فاسون اونيك غراس ا سين. الكارت ديدونتيتي ناسيونال احنا نعرفوا اللي هي ما تتعودش جمله واحده. مثلا في البلاد كامله عندك الكارت سيان نتاعك هيك نتاعك انت نمروك انت اللي اونيك وما يتعودش جمله واحده. كيف بصمه الصباع نتاعك اللي موجوده اونيك في العالم وما تعودش جمله واحده. سي لو كلي بريمير اللي هو ان شون او بيان ان انسامبل دي شون، خاطر تنجم تكون زاده برشا كولونات يمثلوا لك حاجه ما تتعودش جمله في اللينيه نتاعك الكل. هيك المعنى نتاع كلي بريمير. الكلي بريمير يتميز بحاجتين، انه يكون اونيك وانه يكون بيان سور نون نول. سو سون لي كاركتيرستيك نتاع الكلي بريمير بالنسبه لنا. دونك اون باس ا الكونترانت الاخرانيه اللي هي الكونترانت دانتيغريتي ريفيرونسيال. الكونترانت دانتيغريتي ريفيرونسيال ما نحكيو عليها الا ما نحكيو على اكثر من تابل. مانيش نحكي على تابل واحده، نحكي على اكثر من تابل. كيفاش تصير الحكايه؟ ناخذ اكزامبل افيك دي كليون عندهم دي سيان. لي كليون دوكم اون باسي دي كوموند، عداو دي كوموند. ما نجمش انا نلقى سيان موجود في التابل كوموند معناتها على اساس كليون عدى كوموند وهو ما هوش موجود ديجا في التابل كليون نتاعي اللي هو يتسمى التابل مير. دونك اللي هو عطى الكلي بريمير نتاعو للتابل كوموند معناتها. دونك امبوسيبل نلقى عندي سيان موجود في التابل كوموند وما هوش موجود في التابل كليون. دونك الكونترانت دانتيغريتي ريفيرونسيال تقول لك فالور كلي étrangère تسمى كلي étrangère تنفهموا علاش. فالور كلي étrangère ne doit exister dans la table mère comme clé primaire وهكيك تتسمى لا ريفيرونس اللي هي سيان من التابل مير للتابل في تتسمى ريفيرونس. Donc clé étrangère c'est un champ ou un ensemble de champs qui fait ou elle fait référence à une clé primaire
indiquant une liaison entre deux tables, table mère و table fils كيف ما حكيت لكم بالضبط. دونك table mère هو ديما اللي يعطي الكلي بريمير نتاعو والتابل فيس هو ولا في هو اللي ياخذ الكلي بريمير هذاك اون طون كان كلي اترونجير. كلي اترونجير جاي من تابل اخرى باين حتى من الاسم نتاعو contrainte d'intégrité référentielle. alors هي valeur clé étrangère ما تنجمش تكون مش موجودة في التابل مير comme clé primaire. هذه la règle 3 بالنسبة لنا. Donc on passe maintenant à la représentation d'une BDR كيفاش نريبريزونتيو base de données relationnelle. نريبريزونتيوها بطريقتين soit de façon graphique soit de façon textuelle. بالنسبة للفاسون جرافيك لو ناخذ اكزامبل نتاع كليون برودوي اي كوموند دونك الريبريزونتاسيون تكون بالشكل اللي تشوفوا فيه توا قدامكم. عندك لي كليون عنده سي ان نسطروه على خاطر كلي بريمير. لو برودوي احنا قلنا شاك تابل دو افوار اون كلي بريمير هذه لان دي كونترانت. دونك لو برودوي نتاعنا عنده اي دي برودوي او اي دي برود كوم كلي بريمير وعندي تابل كوموند اللي ياخذهم الزوز ويزيد معاهم دات كوموند ويكونوا ثلاثه على خاطر قلت لكم كلي بريمير ينجم يكون اكثر من شون. دونك ياخذهم ثلاثه كوم كلي بريمير ويكونوا زوز منهم كلي اترونجير. ومن بعدها في الجرافيك نصور الليزون انتر لي تابل. دونك ناخذ التابل كليون تاعي باغ اكزامبل ان كليون ينجم يعدي بلوزيور كوموند وهذاك المعنى اللي تشوفوا فيه نتاع ان بلوزيور اللي قدامكم. برودوي ينجم يتصير له كوموند بلوزيور فوا وهذاك المعنى نتاع ان من شيرة برودوي انفيني من شيرة الكوموند معناتها بلوزيور معناتها نجم نعدي الكوموند على برودوي بلوزيور فوا وهيك لا ليزون انتر كليون برودوي اي كوموند. هذه هي بيدها نجم نعمل لها ريبريزونتاسيون تكستويل. كيفاش ناخذ الكليون تاعي نكتب لي شون الكل ونسطر الكلي بريمير ناخذ البرودوي نكتب لي شون الكل ونسطر الكلي بريمير وناخذ تابل كوموند نسطر الكلي بريمير ونحط الدياز قدام الكلي اترونجير باش نعرف بالطريقه هذيك انه لي شون هذوكم اللي قدامهم الدياز راهم جايين من دي تابل اخرين وما همش تابعين التابل نتاعي كوموند راهم دي كلي اترونجير جايين من برا اترونجير. فوالا دونك هكايا نكونوا كملنا البارتي نتاع معناتها باز دو دوني de façon générale. Et maintenant, باش نتعداو كيفاش تصير la création de la base de données. La base de données تصير la création grâce à ce qu'on appelle un SGBD. Un SGBD, acronyme de système de gestion de base de données, c'est un outil qui permet de créer, modifier, interroger et administrer les données d'une base de données. اش معناتها الكلام هذا بالتفصيل باش نحكيو عليه. هو يصنع هو يجري هو يتصرف في البي كيف ما يحب. هو سي ان لوجيسيال اللي يمكننا ويضمن لنا لي زافونتاج لي كونترانت نتاع الباز دو دوني الكل وانترفاس جرافيك اي انترفاس زاد دو كود يمكننا من ان نصنعوا هالباز دو دوني نتاعنا. اون باس ا لي لونغاج اللي موجودين في اللوتي هذايا اللي هما نجم نقسموهم لثلاثه. ال دي دي هو لونغاج دو ديفينيسيون دو دوني باش نحكيو عليه بالتفصيل. ال ام دي هو لونغاج دو مانيبيولاسيون دو دوني باش نحكيو عليه بالتفصيل اوسي. اي ال سي دي هو لونغاج دو كونترول دو دوني باش نحكيو عليه اون ديتاي. نبداو بالاولاني اللي هو ال دي دي. دونك حطوا في مخاخكم بيان سور هذوما ساعه سو سون دي زيكزامبل اللي هما لي اس جي بي دي اللي تشوفوا فيهم توا قدامكم. ماي اس كيو ال باغ اكزومبل انتم استعملتوه في التيك وما ادراك ما التيك وبيتزا فازيت عاده. الاكسس اللي هو زاد لان دي اس جي بي دي اللي شفتوه في التروازيام انفورماتيك نورمالمون. مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر اللي هو باز دو دوني اس جي بي دي بلوتو صنعته مايكروسوفت. اي ماريا دي بي اللي هو زاد لان دي بي دي معروفين. وبمناسبه ماريا تحيه ماريا كان تسمع فيا. Et on passe توا للSQL اللي هو اللونجاج اللي utilisé à la base من اللوجيسيال نتاعنا من الاس جي بي دي نتاعنا. الاكرونيم نتاعو structured query language en anglais اللي هو langage de requête structuré اللي هو كيف ما قلنا بازي سور لي 3 كاتيجوري اللي حكينا عليهم ال دي دي ال ام دي ال سي دي. نبداو بالاولانيه اللي هي ال دي دي. دونك ال دي دي tout ce qui est manipulation et tout ce qui est création لل structure de la table. اش معناتها structure de la table؟ نعطي l'exemple هوني باللي كليون تاعي كالعاده. la structure هي البارتي الفوقانيه اسم التابل لي شون تاعي كل شون وشنو الكونترانت ولا شنو الكونديسيون ولا شنو الريغل اللي باش نابليكيها عليه. كيف ما قلنا سيان لازم يكون شين دو 8 شيفر باغ اكزومبل. النون لازم يتكون من 30 كاركتير باغ اكزومبل. لاج لازم يكون entre 18 et je sais pas quoi. donc ce sont des conditions appliquées sur ce qu'on appelle la structure de la table. هذيك خدمه ال دي دي. تحت ال دي دي نلقاو لي كوموند اس كيو ال create
تيبل التر تيبل. كرييت تيبل اللي هي باش نصنع الباز نتاعي وباش نحط لي كونترانت الكل. التر تيبل يجي تحتها سوا لاجو نتاع كولون بعد ما عملت الكرياسيون نتاع التابل، سوا لا موديفيكاسيون دو لا تاي او بيان لا موديفيكاسيون دو نون دو كولون او بيان l'activation ou bien la désactivation d'une contrainte de contrainte primary key ou la contrainte foreign key معناتها clé étrangère etc. donc عندي add modify drop اللي هي supprimer colonne ولا supprimer table rename اللي هي pour renommer etc. donc الكل يدخل تحت ال LDD alter table و drop table بالانواع نتاعها كلها تدخل تحت ال LDD اللي هو مانيبيولاسيون على ستركتور نتاع التابل مش على الكونتينيو. الكونتينيو هو المعلومات اللي موجودين الداخل في وسط التابل نتاعي. اون باس لل LMD. ال LMD هو العكس، هو تو سكي مانيبيولاسيون و اجو و سوبريسيون على الكونتينيو والا حتى افيشاج كونسلتاسيون للكونتينيو نتاع التابل اللي هو ال LMD. دونك ش عندي تحت ال LMD comme commande. عندي insert pour ajouter des lignes, عندي l'update pour modifier et mettre à jour les lignes متاعي ou bien les enregistrements متاعي, et delete pour effacer et select pour sélectionner. و select bien sûr تجيكم برشا في الباك تنشوفوها زاده en détail. السيلكت متاعنا باش ناخذها بارتي هكا وحدها باش نحكي عليها فيت في. السيلكت متاعنا ثلاثه انواع نتاع سيلكت. السيلكت عباره على اني باش نقرا لي انفورماسيون وكهو، لاني باش نجوتي انفورماسيون، لاني باش نموديفي انفورماسيون، لاني باش نسوبريمي انفورماسيون. انا باش نقرا انفورماسيون وكهو. دونك ثلاثه انواع نتاع قرايه، ثلاثه انواع نتاع كونسلتاسيون، ثلاثه انواع نتاع ريشيرش للانفورماسيون في وسط الباز دو دوني نتاعي. النوع الاولاني يتسمى لا بروجيكسيون. دونك اش معناتها لا بروجيكسيون؟ كيف ما الاسم موجود وكيف ما السمبول اللي حطيته اللي هو بروجيكسيون بالداتا شو، انا باش نعمل عباره على كوبيي كولي. عندي باغ اكزومبل تابل نتاعي كليون، نحب نافيشي لي كليون نتاعي الكل. دونك بروجيكسيون للتابل كولون للتابل كليون باللي زانفورماسيون نتاعو الكل. دونك تو سامبلومون باش نكتب سيليكت للي زاتريبيو نتاعي الكل، للي كولون نتاعي الكل فروم كليون. دونك تكتب سيليكت مو كلي هذيك، تكتب لي نون نتاعك نتاع لي كولون، حاجتي بالسي ان نون البرينون واللاج فروم كليون باش نجيبهم التابل كليون. اي ما تنساش بيان سور لو بوين فيرغول. الكوموند هذيك تمكنك من انك تعمل بروجيكسيون للتابل كليون وتافيشي توت لي زانفورماسيون. نجم نكتبها هي بيدها لا ميم روكيت هذيك تسمى الروكيت، هي بيدها تعرفوا ديجا في التيك الحكايه هذه. لا ميم روكيت نجم نكتبها سيليكت ايتوال. ايتوال معناتها اكتب لي ولا افيشي لي toutes les colonnes اللي عندي from client. du coup الريزولتا باش تكون كالتالي: لي كليون تاعي الكل بالسي ان بالنوم بالبرينوم باللاج يطلعوا لي لي كليون الكل. هذيك بروجيكسيون كوبيي كولي، عباره عملت بروجيكسيون للتابل كليون من الباز دو دوني طلع قدامي على الاكران. سي لا ميم شوز. البارتي الثانيه او بيان الكاتيجوري الثانيه نتاع السيليكت سي لا سيليكسيون اللي هي السمبول نتاعها القماع هذاك اللي هو الفلتراج. سيتادير ما عادش باش نعمل بروجيكسيون كوبي كولي ولا معناتها عباره على تصويره باش نعاودها كيف ما هي. نو باش نعمل فلتراج لي دوني نتاعي باش نخرج دي دوني bien précise. حاجتي بهم انا ناخذ اكزامبل afficher la liste des clients nom prénom et âge dont l'âge est supérieur à 35. دونك انا حاجتي بالكليون اللي لاج نتاعهم يكون اكبر من 35 ومانيش باش نافيشي لي انفورماسيون الكل. نو باش نافيشي اونيكمون لي نون اي لي برينون اي لاج. دونك السي ان مانيش باش نافيشي. Du coup كيفاش تولي السيليكت نتاعي؟ تولي سيليكت نون برينون âge from client خاطر باش نافيشي من كليون where l'âge تكون supérieur à 35. دونك افيشي لي اونيكمون الجماعه اللي اكثر من 35. دونك النتيجه بالطبيعه باش يكون عندي كليون واحد بركه هو لاج نتاعو 38. دونك خرج لي في الاخر بالكل كليون واحد بركه اللي هو لاج نتاعو اكبر من 38. باهي نزيدو نشوفو اكزامبل اخر. افيشي لي برودوي، اون بوز كو عندي بليزيور برودوي تابل برودوي. افيشي لي برودوي اونيكمون لي بيلي حاجتي بالاسم نتاع البرودوي كهو. commençons par la lettre S. يعني سي انا on pose que التابل نتاعي ولا لي ليست نتاع لي برودوي نتاعي هي كالتالي: عندي سوري، عندي سكانير، عندي كلافي، عندي امبريمونت. اش نكتب انا؟ نكتب سيليكت ليب برود اللي هو الشون اللي انا حاجتي بيه خاطر هو قال لي افيشي لي كان اللي بيلي بركه من التابل برودوي. وشكونهم مازال فما فلتراج اخر اللي انا حاجتي باللي برودوي اللي يبداو باغ اس. دونك شنو نكتب وير اللي هي كونديسيون ليب برود لايك اس %. معناتها تبدا باس والبورسون هذيك معناتها ما يهمنيش
في الباقي شنو، ما يهمنيش في اللي كاركتير الاخرين شنو. هيك المعنى نتاع بورسون. البورسون والتيغي واللايك والبتوين والان والحاجات هذوك الكل باش نشوفوهم اون ديتاي في البارتي براتيك مش في التيوريك. هوني هذايا البارتي هذه جوست نحكي دو فاسون جينيرال باش تاخذ فكره عامه وشامله على الباز دو دوني، وبالكوريكسيون دو باك تولي الصوره نورمالمون ان شاء الله واضحه لكم انتم باش تدخل للدوار نتاعك وتكون حاضر 100%. دونك الريزولتا نتاع السيليكت نتاعنا اخترت الليب برود كهو. دونك شاف الشيء اللي كان الليب برود نتاع لي برودوي اللي يبداو بالاس كهو اللي هما زوز عندي انا اللي هما السوري والسكانير. دونك باش تكون الريزولتا بالطريقه هذيك، وهذايا المعنى نتاع لا سيليكسيون. نمشيو للاخرانيه اللي هي لا جوانتور اللي هي اخر نوع من انواع السيليكت بالنسبه لينا، وهذايا جوانتور تجي برشا في الباك. الجوانتور عباره على شنو نحكي عليها؟ كان كي نبدا نحكي على تابل مير تابل فيس، معناتها نحكي على كلي بريمير كلي اترونجير، نحكي على دي تابل عندهم دي ليزون مع بعضهم. لو ناخذ مثال تابل كليون وتابل كوموند، لي كليون اللي عملوا دي كوموند كانت لحدوا مع بعضنا لي سي ان نتاعي. لو انا نحب نافيشي لي كليون اللي عملوا اللي عداو دي كوموند، يعني نافيشي اونيكمون لي كليون اللي عداو دي كوموند، نافيشي لي نون اي لي برينون باغ اكزومبل دي كليون كي اون باسي دي كوموند. كانت لحدوا مع بعضنا السي ان نيميرو 08333 ما عداش حتى كوموند، دونك نورمالمون الاسم نتاعو واللقب نتاعو ما يخرجش. مالا عندي انفورماسيون كيفاش نعرف انا الجوانتور؟ كيبدا عندي انفورماسيون موجوده في تابل اللي هو نون برينون، وعندي انفورماسيون موجوده في تابل اخرى اللي هو تابل كوموند. دونك هكاك نبدا متاكد اللي فما، وعندك دو تابل نتاعك عندهم ليزون بينات بعضهم، نبدا متاكد اللي فما جوانتور. دونك كيفاش تصير الحكايه، كيفاش نكتبها بالضبط، كيفاش تصير هالجوانتور هذايا؟ سي غراس ا سيليكت كالعاده باش نختار نون اي برينون. اما باش نقرا من دو تابل المره هذيا، دونك مش فروم كليون كهو، نو فروم كليون، ونعطيه سو كون ابل لالياس اللي هو ابريفياسيون سي اي كوموند سي ام، خاطر الالياس هذيك اللي هي سي وسي ام باش نستعملها من بعد باش ما غيان كو باش ما نقعدش نكتب في كليون وكوموند مره اخرى في البارتي وير نتاعي وين يكون فما جوانتور. معناتها وير سي ايكال بوان سي ان ايكال سي ام بوان سي ان، ما نجمش نكتب وير سي ان ايكال سي ان خاطر باش تصير كونفيوزيون انتر اني هو سي ان اللي تحكي عليه، سي ان نتاع تابل كليون ولا سي ان نتاع تابل كوموند. دونك لازمني نكتب له وير كليون بوان سي ان ايكال كوموند بوان سي ان، وباش ما نقعدش نكتب في كوموند وكليون كامله نعطيهم دي ابريفياسيون نسميهم لي زالياس اللي هما سي والسي ام. دونك هيك المعنى نتاع الجوانتور. قلت له اوترومون دي اعطيني لي نوم و لي برينوم تاع لي كليون اللي السين نتاعهم في التابل كليون موجود في التابل كوموند. نبدا متاكد بالطريقه هذيك اللي السيد الكليون هذاك عدى كوموند. دونك هكايا حكايه الجوانتور. الوغ الريزولتا نتاعي باش تكون نون برينوم تاع اونيكمون الجماعه اللي عداو دي كوموند، والاخر بيان سور الاخرين بالكل كليون الاخرين مانيش باش نلقاه موجود. الوغ نتعدى للبارتي اللي بعدها اللي هي LCD اللونجاج دو كونترول دو دوني. اللونجاج دو كونترول ما عنده حتى علاقه بالستركتور نتاع التابل، ما عنده حتى علاقه بالكونتوني نتاع التابل، علاقته مع لي زوتيليزاتور. نعطي دي رول لي زوتيليزاتور، نصنع دي زوتيليزاتور نعطيهم دي اي دي اي دي مود باس باش ينجموا يكسيديو للباز دو دوني نتاعي. دونك LCD باختصار هي جيستيون داكسي على الباز نتاعي بلس لي رول. نعطي رول ان يوزر نعطيه رول ادمينستراتور، يوزر اخر نعطيه رول انه يعطي لي بريفيليج نتاعو اليوتيليزاتور اخر. يوزر 3 مثلا نعطيه لا بوسيبيليتي انه يسيليكسيوني الباز، معناتها انه يختار من الباز. يوزر اخر نعطيه لا بوسيبيليتي انه يجوتي في الباز غراس ا انسيرت اكسيتيرا. Alors, l'LCD donc عبارة على plusieurs utilisateurs وانا باش نعطيهم gestion d'accès واللي رول نتاعهم للباز دو دوني نتاعي. السمبول اللي تراو فيه هو السمبول نتاع اوفيسيال نتاع الباز دو دوني، كيفاش نرمزوا للباز دو دوني دو فاسون جينيرال. شنو هما لي كوموند اللي نستعملوهم واللي باش نشوفوهم اون براتيك ان شاء الله؟ هما الاد يوزر اللي هي باش نجوتي utilisateur، الجرانت اللي هي تعطي لي دروا للي utilisateur جرانت select grant insert grant update. donc نعطي دي droits للي utilisateurs نتاعي، والريفوك هي العكس نتاع الجرانت اللي هي تنحي لي droits من دي utilisateurs كيف ما قلت لكم باش نشوفوهم ان شاء الله اون ديتاي. دونك هذا دو فاسون جينيرال شنو لازم تعرفوا في الباز دو دوني. ما تنساش بيان سور كان عجبك الفيديو لايك بارتاج وانشر الفيديو بينات بعضكم باش تحققوا اكبر استفاده ممكنه، وبيان سور باش نستفاد انا اوسي. يعطيكم الصحه ان شاء الله ربي معاكم. نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجاي كوريكسيون تاع الباك. ا تري بيانتو.
سلام.